كيف ما لاحظتوا بزاف ديال الصفحات، les journalistes، شوف الروينه دابا نايضه على وليد الركراكي، على المنتخب الوطني. كلشي كيتساءل شنو هو هذا الشيء، شنو هو المصير ديال المنتخب الوطني، شنو هادشي كنعيشوا فيه بهاد اللعابه كاملين اللي عندنا. شحال اللي كانوا عندنا لعابه ماشي بزاف اللي واعرين. وكيديروا des résultats زوين مع des équipes africaines، ودابا اللي عندك اللعابه واعرين مع des équipes africaines كتوحل. و surtout واحد ال plan اللي ضحكني اكثر ما كلشي ولا كيطالب برونار. ايرفي رونار، وكيقارنوا حتى ما بين وليد الركراكي وواحد قبل على par rapport في les équipes africaines. دابا نبداو غير برونار، حيت ما عندناش plan ديال واحد. دابا رونار الدراري، شوف بالرجوله راه زعما راه دار شي حوايج اللي زوينين، mais رونار اللي حللنا vraiment شنو دار راه ماشي شي حاجة زعما. حتى تسالي نقول لك انا الراي ديالي. بالنسبة لي رونار علاش بغاو المنتخب؟ حيت دابا عندنا Coupe d'Afrique، هو واعر مع les équipes africaines، كان حتى مع زامبيا Coupe d'Afrique، mais contre les équipes européennes ما دار والو في المونديال، واخا لعبنا مزيان. الركراكي العكس. لا لا. فهمتي، انا كنقول الركراكي واعر مع les équipes européennes. لا لا لا، سمح لي. mais لقى مشكل مع لا لا، مع les équipes ما africaines. متفقش معاك. surtout هو كيدير ديك ال système ديال les équipes africaines ضد les équipes européennes. الركراكي mais طاح مع ال bloc. لا لا لا. الاستراتيجي ديالو، هادشي كيقول اخويا كلشي. لا لا، تخربيقه ديال الركراكي ماشي واعر مع les équipes européennes، الركراكي واعر دفاعيا. كلشي كيقول باللي المنظومة كيفاش هو كيلعب، كيعرف يلعب بالدفاع contre équipe اوروبيه. اوروبيين هما اللي كيهزوا الكره، هما اللي كيدخلوا عندك. حنا كنا كنعرفوا سميتو contre-attaquer. contre-attaquer. donc mais جاتك la phase انك الفرقة هي اللي تلعب عليك، دير لك ال contre-attaque، انت ما عرفتش كيفاش تجاوب مع هاد زعما les équipes كيلعبوا بنفس الطريقة ديالك. ولكن راه نفس المشكل، عشان راه من شحال هادي عندنا هاد ال plan هذا. راه دابا هذا هو المشكل، بنادم كيشوفوا غير دابا كيف. ولا الا جبدنا عاوتاني المونديال الدراري، المونديال شنو دار وليد الركراكي؟ هو الرابع في العالم واخا، ولكن الدراري بالرجوله راه كان واحد شوية ديال الزهر. زعما sincèrement راه كان واحد شوية ديال الزهر. راه عقلتو داك ال poteau ديال اسبانيا في الاخر. البرتغال ديال بيبي كان. هذيك ديال بيبي، البرتغال تا هما ضربوا poteau ولا ما عرفت، جبدها بونو واحد الجبده اللي ما يمكنش. Donc شوف راه لعبنا كره درنا هذه، ولكن كان واحد شوية ديال الزهر، فهمتوا؟ Donc دابا خلاصه القول الدراري، الركراكي خاصو يمشي ولا خاصو يبقى؟ الا جيت نهضر انا على راسي، انا غنقول خاصو يبقى، خاصو يتعطى ليه، يزيد يتعطى ليه واحد شوية ديال الوقت، ولكن الناس اللي بحال قلتي اخر فرصة. voilà. اخر عام هو معنا دابا ولا بزاف ديال les matchs. Voilà، ولا résultats ديال les matchs ديالو الا حللناهم شنو دار، المونديال ماشي راه شي كارثة الدراري. ربح ثلاثة الماتشات في ماتش في شي 11 ماتش. ما كنهضرش على داكشي حبي، كنهضر على ماتشات ديال qualification ولا شي plan، contrairement مثلا داك المسطي وحيد. وحيد كان كيضرب هذا الماتش. راه كان كيضرب فراقي بثلاثة جوج هادي هو، فهمتي، غير هو مهم. هي ما خصناش نقارنوا الصراحة كل المهم voilà، شوف دابا الدراري اهم حاجة هي خاصنا stabilité في الفرقة. Voilà. وليد هادشي اللي بغيت كتقول. وليد الركراكي فهمتي خاصو بزاف ديال الخدمة. J'espère que هو يكون عارف هذا ال plan، فهمتي، راه vraiment عنده بزاف ديال الخدمة، عنده بزاف ديال اللعيبات خاصو يقدم في المنتخب. عنده شوية ديال الوقت، غادي يمشي يقرا، غادي يمشي يشوف des formations، يمشي فهمتي، يمشي يقلب على راسو، حيت داكشي اللي هو عارفو le savoir-faire ديالو دابا راه ما كافيناش باش نبقاو في هاد ال positionnement ديال 12 في العالم ولا 11 في العالم. فرقه اللي ولا بنادم كيهضر عليها، عندنا نجوم، عندنا لعابه اللي واعرين. Donc vraiment بس علينا العين دابا، دابا علينا Voilà. العين. شوف اخي صراحة. عثمان وشنو فهمتي، راه ما حدك وصلتي لواحد ال niveau خاصك كلشي بقى تقد به. عليك. دابا Voilà. Les équipes africaines كيلعبوا ضدنا راه ماشي بحال المغرب شحال، دابا راه خصهم يربحوا المغرب حيت رابع عالميا. Double Voilà. Effort. انا بالنسبة لي تنبغي شي الركراكي كيبقى بال stabilité ديال المنتخب، قلنا عام la CAN غتبدل المدرب غيتخربق كلشي. شوف دابا دابا غيتخربق كلشي الا مشى المدرب، شوف كلشي غيتخربق. راه شوف راه متفق معاك. شوف دابا هو خاصو يبقى ياك، ولكن الا هو حس براسو غادي يبقى ما غاديش يعطي اضافه، من دابا. اللهم يمشي من دابا. من دابا ويخرج بعزو. Voilà. فهمتي؟ ماشي خص هذاك الصور اللي دار كامل. ما يطراش ليه بحال اللي طرا بالماضي. ما تنساوش الدراري بالماضي شنو دار مع المنتخب ديال الجزائر. شوف دابا كيفاش. في الاخر كيفاش مشى الركراكي حتى هو راه كان ليه فضل كبير على المنتخب الوطني. بصح. راه كيفاش كان المنتخب، كيفاش ولا جاب نجوم تقاتل مع الفرقة. هادشي الدراري ما يمكنناش نقولوا لا راه ما دار والو، كيدوز من واحد المرحلة فراغ اللي هو je pense خاصو يجمع راسو، فهمتي، بالرجل، خاصو يزيد يخدم على هادشي ديالو. ان شاء الله نتمناو ليه الخير. نتمناو الخير. انا personnellement كاش الركراكي يبقى يجمع راسو، كنجيبو شي مدرب معاك انا. اللي غادي نبداو عاوتاني في ديك من جديد ولا تصدق عاوتاني في عالم الاستفهام، ما تشوفش اللعابه يتفاهموا مع المدرب ولا لا. À part طويله. À part اخي عثمان، الا الجامعة غادي تجيب لي شي مورينيو ولا تجيب لي شي انشيلوتي، فهمتي، تجيب لي شي شي مدرب حاجة calibre كبير. شي حاجة كبيرة بزاف، ديك كلوب، المهم شي حاجة واعره. ديك الساعات sinon الدراري اللهم يبقى الركراكي ويترشد معنا. et bien sûr خاصنا نسيبورطيو ولا هو ولا اللعابه. الدراري الله يحفظكم، بركة من ديك الهضرة الخاويه. donc voilà الشباب، هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديو تكون عجباتكم، نتلاقاو في فيديو جاي. الجاي. تهلا.